قائد الغيارة، يا علي مدد يا علي مدد يا مدرك الحيارة. متحير ايش اقولا لو ابدي في كلامي، اشواقي بالبداية يا بنيتي وسلامي، عدلوني في مديحك لموني يا إمامي. نظرة الحسد نظرة الحسد عن الحقد إشارة، يا علي مدد يا علي مدد يا مدرك الحيارة. يا علي مدد. ربي اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قلنا في الدرس السابق بأنه لا بد من جلب الدفاتر للتدوين، واضح؟ جزاكم الله خير، لأنها نستخدمها اليوم نحتاجها. أولا عودة إلى بدء. قال الكلام يقسم إلى قسمين. الكلام الأول ما يسمى بالكلام اللغوي، فهو عبارة عن ما تحصل بسببه فائدة. هسه يكون لفظان، يكون إشارتان، يكون خطان، هذا كلام لغوي. ولكن الكلام النحوي هناك 4 شروط لا بد من أن توجد في ذلك الكلام. أولا قلنا لا بد أن يكون لفظا، واللفظ لا بد أن يشتمل على الحروف الهجائية. وعندما قال لا بد أن يكون لفظان فإنه خرج الإشارة وخرج الخط. فنحن في صدد الكلام النحوي. أولا قال لا بد أن يكون لفظا، أي مشتملا على الحروف الهجائية التي أولها الألف وتنتهي بالباء. 1. 2 قال لا بد أن يكون مركبا، يعني أكثر من كلمة، كلمتين فصاعد، واضح؟ الأمر الثالث قال لا بد أن يكون مفيدا، بحيث جملة مفيدة يحسن السكوت عليها، يحسن السكوت عليها من ناحية المستمع. فعندما أقول إذا حضر الأستاذ ثم أسكت، فهذا لا يعد كلاما ولا لفظا مفيدا، لأن المستمع في صدد الفائدة من الكلام. الأمر الرابع قال لا بد أن يكون موضوعا بالوضع العربي، فلو تكلم أحدا في الإنجليزية أو الفارسية لا يعد من كلام العرب، لأنه لا بد أن يقول كلاما وضع من العرب. مثل حضر فعل ماضي مبني على الفتح، فهذه الكلمة وضعوها العرب وهو حصول الحضور في الزمان الماضي. أو محمد صلى الله عليه وآله، فهو صلى على محمد لا بأس. فهي كلمة قد وضعها العرب لمعنى وهو ذات الشخص المسمى بهذا الاسم. فإذا قلت حضر محمد تكون قد استعملت كلمتين كل منهما مما وضعه العرب، حضر ومحمد. قال بخلاف ما إذا تكلمت بكلام مما وضعه العجم، مثلا تقول speak English، أتكلم الإنجليزية، هذا لا يعد كلام، وإن اشتمل على صوت وإن اشتمل على جملة مفيدة وإن كان مركبا، ولكنه لا يعد من اللغة العربية لأنه لم يوضع من العرب، فلا يعد. وهذا شرط قد خرم، فلا يعد كلاما عربيا. أو كالفرس والترك والبربر وغيرها من اللغات التي تستخدم، فإنه يقول لا يسمى في عرف علماء العربية كلاما، وإن سماه أهل اللغة الأخرى كلام. ثم وصلنا إلى أقسام الكلام. قال وأقسامه الكلام 3. الآن نستخدم السبورة إن شاء الله ودونوا في الدفاتر. الأول قال اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. يا الله
أعزائي الطلبة لاحظوا أقسام الكلام. أولا فعل، وثانيا اسم، والثالث حرف. هذا الأقسام. لاحظوا سوف نتكلم بالفعل، ثم نتكلم بالاسم، ثم نتكلم بالحرف، وكل واحد من هذه الأقسام الثلاثة له ضابطة معينة. واضح إن شاء الله؟ فقال وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. وأقوال الألفاظ التي كان العرب يستعملونها. طبعا واضح إخواني الطلبة أعزائي لماذا استخدمنا هذه المعاني الثلاثة: فعل واسم وحرف، أو اسم وفعل وحرف. لماذا؟ لأنه استقري كلام العرب فلم يجدوا قسما رابعا. ولو كان هناك قسم لبان في كلام العرب، يعني لو كان قسما رابع لبان في كلام العرب. وبما أنه، لاحظوا وانتبهوا، وبما أنه لا يوجد قسما رابع، فهذا الاستقراء يسمى استقراء تام في اللغة العربية. قال طبعا الاسم والفعل والحرف نتكلم بها في كلامنا اليوم، في دروسنا، في لغتنا، نتكلم بهذه الأقسام الثلاثة. أما الفعل فهو على ثلاثة أقسام. واحد فعل ماض وهو الأصل في الأفعال. فعل ماض وهو الأصل في الأفعال. ثم فعل مضارع، ثم فعل الأمر. واضح؟ هذه الأقسام الثلاثة: الفعل الماضي والفعل المضارع والفعل الأمر. كيف نميز بين هذه الأفعال؟ ما هي الضابطة التي تميز فعل المضارع عن فعل الماضي، وفعل الماضي عن فعل الأمر، ولا يكون خلط بينهما؟ واضح إن شاء الله؟ قال وأما الفعل فهو في اللغة الحدث. طبعا لاحظوا هذه الأفعال الثلاثة كلها تشترك في الحدث. يعني شنو الحدث؟ يعني الزمن. واضح إن شاء الله؟ الحدث. ثم لها علامة خاصة لكل فعل وله ضابطة خاصة. فقال وأما الفعل فهو في اللغة الحدث، وفي اصطلاح النحويين كلمة دلت على معنى في نفسها. دلت على معنى في نفسها. كلمة دلت على معنى في نفسها. إذن قال وأما الفعل فهو اللغة الحدث، وفي اصطلاح النحويين كلمة دلت على معنى في نفسها، واقترنت، لاحظوا، واقترنت بأحد الأزمان الثلاثة اللي هو فعل الماضي، زمن الماضي، وزمن المضارع الحال والاستقبال، والزمن الآخر. قال التي هي الماضي والحال والمستقبل. الماضي والحال والمستقبل. الماضي، الحال، المستقبل. لاحظوا قال التي هي الماضي والحال والمستقبل. نحو، انتبهوا، نحو واحد فعل الماضي ك ت ب، ك ت ب، ك ت ب، هذا فعل ماضي. سوف نحلل الفعل الماضي، وما هي العلامة الجلية التي تكون بين الفعل الماضي والفعل المضارع وفعل الأمر. العلامة الأولى أولا حدوثه في زمن المضى، حدوثه في زمن مضى. كتب، ذهب،
سافر وإلى آخره. واضح إن شاء الله؟ أعزائي الطلبة، أول علامة للماضي هو حدوثه في زمن مضى. واضح إن شاء الله؟ جيد. العلامة الأخرى بناءه على الفتح. واحد، علامات، لاحظوا علامات الفعل الماضي. واحد، حدوثه في زمن مضى. العلامة الثانية بناءه على الفتح. واضح؟ دون اكتبوا في دفتر، فإنه كلمة دلت على معنى وهو الكتاب، وهذا المعنى مقترن بالزمن الماضي ونحوه. يريد يعطينا الفعل الثاني. قال كتب يكتب في الحدث الماضي، يكتب الآن في المستقبل، في الحال يكتب الآن، فإنه يدل الحال والاستقبال. يكتب أو يكتبوا فإنه يدل على الحال والاستقبال. الحال والاستقبال. ثانيا، معرب. إذن الفارق الثاني ما بين الفعل الماضي والفعل المضارع. الفعل الماضي هو الفعل، ذلك الفعل الذي يكون حدث في زمن المضى ويكون مبني على الفتح. واضح؟ وأما الفعل المضارع فإنه يدل على الحال والاستقبال ويكون معربا. لماذا قلنا يكون معربا ولا يكون مبنيا؟ لاحظوا، لأن الفعل الماضي تدخل عليه بعض الأدوات مثل أداة الجزم، لم التي تفيد النفي والقلب والجزم، وهذه من أجل العلامات التي تميز الفعل المضارع عن الفعل الأمر. فإذا دخلت عليه لام الجازمة فيكون مجزوما، وإذا كان من الأفعال الخمسة قد يكون مرفوعا بثبوت النون، وقد يكون منصوبا أو مجرورا بحذف النون، وآخره من العلامات التي تطرأ على الفعل المضارع، فهو معرب لا مبني. لاحظوا هذه علامة مهمة وهي أداة الجزم. لم، قال لم كتب، لا يمكن. لم كتب لا يمكن. إذن لاحظوا، انتبهوا أعزائي، بأنه عندما أدخل أداة الجزم على الفعل الماضي لا ينسجم المعنى ولا يستقبلها الماضي أبدا. لماذا؟ لأنها ليست من خصوصيات الفعل الماضي. لاحظوا، لم كتب ولا لم يكتب. لاحظوا كيف استقبلها الفعل الماضي. الأمر الثاني المهم بالفعل المضارع هو يبدأ بأحد الحروف التالية: أ، ن، إ، تو. هذه علامة أخرى ولكن علامة ضعيفة. أنا أقول علامة ضعيفة. لماذا؟ لأن هناك من الأفعال الماضية قد تبدأ بأحد هذه الحروف، ولكن الأغلب في الفعل المضارع فإنه يبدأ بهذه العلامات. إذن أعزائي الطلبة، أصبح لنا للفعل المضارع 3 علامات. العلامة الأولى يدل على الحال العلامة الثانية فيكون معربا. العلامة الثالثة يبدأ بأحد حروف أنيت أو نأيت، لا فرق بينهما. وأما الفعل الماضي فإنه يكون مبني على الفتح ويدل حدوثه في زمن مضى. واضح.
قال نقرأ إن شاء الله. قال الفعل: وأما الفعل فهو في اللغة الحدث، وفي الاصطلاح النحوي كلمة دلت على معنى في نفسها واقترنت بأحد الأزمنة الثلاثة التي هي الماضي والحال والمستقبل. قال نحو كتب، فإنه كلمة دلت على معنى وهو الكتابة. قال وهذا المعنى مقترن بالزمن الماضي. ونحو يكتب فعلا مضارعا. قال فإنه دل على معناه وهو الكتابة أيضا، ولكن وهذا المعنى مقترن بالزمان الحاضر لا الزمان الماضي، حتى يكون فرقا جوهريا ما بينه وبين الفعل الماضي. قال ونحو اكتبوا، هذا فعل أمر، فإنه كلمة دل على معنى وهو الكتابة أيضا، وهذا المعنى مقترن بالزمان المستقبل الذي بعد زمان التكلم. لاحظوا، انتبهوا، الفعل الماضي حدوثه زمانه متقدم على اللفظ. واضح؟ أعزائي الطلبة انتبهوا، الفعل الماضي الحدث الزمان متقدم على اللفظ. عندما أقول سافر محمد، فسافر هو سافر يوم أمس، أو سافر قبل ساعة، أو سافر قبل أسبوع، فهو متقدم الحدث واللفظ متأخر. وأما الفعل المضارع فإنه مقترن الحدث بالكلام. عندما أقول يكتب، هو الآن يكتب الآن يكتب. أما فعل الأمر لا، فعل الأمر يكون مستقبلا. اكتب يعني الكلام ثم الحدث. واضح إن شاء الله؟ قال فإنه كلمة دلت على معنى وهو الكتابة أيضا، وهذا المعنى مقترن، لاحظوا، بالزمن المستقبل الذي بعد زمان التكلم. إذن التكلم له مدخلية في معرفة الفعل. فعندما أقول فعلا ماضيا أي حدث، ثم قلت الفعل الماضي سافر، حدث السفر، ثم قلت سافر محمد. وأما المضارع فهو مقترن بالحدث. فعندما أقول يكتب، الآن هو يكتب، يأكل، يركض، يلعب، وإلى آخره. ثم إذا أقول أكتب، أقرأ، وهكذا من الأفعال الأمر، فإن الكلام ثم بعده الحدث. قال ومثل هذه الألفاظ نصر وينصر وأنصر وفهم ويفهم وافهم وعالم ويعلم واعلم وجلس ويجلس واجلس وضرب ويضرب واضرب. قال والفعل على ثلاثة أنواع: ماضي ومضارع وأمر. فالماضي ما دل على حدث وقع في الزمن الماضي الذي قبل زمان التكلم، هذا ما قلنا لكم. والمضارع ما دل على حدوث يقع في زمن المتكلم أو بعده بقليل. ثم الأمر ما دل على حدث يطلب حصوله بعد زمان التكلم، نحو اكتب وافهم وإلى آخره. وأما الحروف، قال الآن انتقل إلى القسم الثاني من أقسام الكلام وهو الحرف. قال فهو في اللغة الطرف، وفي اصطلاح النحاة كلمة دلت على معنى في غيرها، نحو من، فإن هذا اللفظ كلمة دلت على معنى وهو الابتداء، وهذا المعنى لا يتم حتى تضم إلى هذه الكلمة غيرها، فتقول ذهبت من البيت. لاحظ، القسم الآخر من الكلام، الآن أخذنا الفعل ثم أخذنا الحرف ويبقى الاسم إن شاء الله. لاحظ، من، في، على، هذه الأفعال، هذه الحروف ليس لها معنى في نفسها، معنى بنفسها ما،
ولكن يكون رابط بين جزئين يكون له معنى. مثلا النار الموقد، فعندما أتي بهذا الحرف في النار في الموقد، فإذا أصبح ترابط بين كلمتين، فأصبح له معنى. إذن الحرف له معنى في غيره لا في نفسه. واضح؟ مثلا سرت بغداد، بعد بصرة. سرت أنا من الابتداء بغداد إلى حرف البصرة، فأصبح رابط بين كلمتين، فهذه معنى في نفسها هو ابتداء. زين، فإذا هو رابط بين كلمتين له معنى في غيره لا في نفسه. هذا القسم الثاني من كلام العرب. قال: وأما الحرف فهو في اللغة الطرف، وفي اصطلاح النحاة كلمة دلت على معنى في غيرها. لاحظوا: النار في الموقد، سرت من بغداد إلى البصرة، وهكذا. قال: فإن على معنى في غيرها نحو من، فإن هذا اللفظ كلمة دلت على معنى وهو الابتداء، وهذا المعنى لا يتم حتى تضم إلى هذه الكلمة غيرها، فتقول: ذهبت من البيت مثلا. انتهى الوقت إن شاء الله. والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.